Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ba 3 points de suspension, virgule à la ligne. ربي عجبوتي بريزونتيت لكم كلش يعني على كل حال سي في دو بونور بور العيد لو بروغرام بوليتيك ربي عوش بوطي 2014 هذه هي لاتولي اللي ندخل بها على ريزيدانس غدي الجامع غدي بريس سبيسيال دي بريس دي بيير بريسيوس. المشكل في هذا المجتمع كي بزاف السيادات تشوفيهم بالحجاب يصيدوا ماشي مليح. شوفوا عينيا طالعين للسما تقولي لونج غابرييل لونج غابرييل دينودي دو سا نية باسكو النية بكري سجل عندي النية شتو لاسوا القطيفات وسا ربيعة بوشبوطي تقول للمرة الأخيرة اللي ما يفوتيش رحت عليه سي بون هكدا نضحكو ندبو على حناكم أنا إنسان محترمة. على بالكم هنايا كنحنا العربية السعودية بلا ليموزين بيان سور لأن الإنسان يعرف يقادر نبان ديني يبان في فوقيرتي باينة شدة في ربي. Et vous voterez pour moi. حزب الدين ce sera كما يقولوا une prison ambulante. Je vais vous expliquer. كان رحت الحج المرة الأولى جي كومونسي à léviter قدام الكعبة وبدا زلق طح dans les bras d'un Afghan طاح فيا يهضر هكداك الأفغانستاني منعرفش أنايا من الحج الثاني لبيشاور ما شاء الله. على بالكم كنت في حبس بصح كما يقولك موبيل ستاجر كاين الحباسيت وسا شغل دابور ما نلبسش هادي نلبس هذيك باربولي صح لي كليماتيزي سي اون بريزون امبولانت ستاجر نقدر نروح ليها نخرج اكسيتيرا ودركا داروا لي فيتمون كليماتيزي ما شاء الله. بون ما كتبش المكتوب شنو نقولك ما كتبش المكتوب كنت عندي بولونجري la vie là-bas c'est clair hein? Entre deux bombes on inspire et entre deux autres bombes on expire hein? Donc on agonise très vite intellectuellement, moralement. Je me suis sauvée, j'ai écrit un livre hein? La sauvette de Rabia Bouchbouré. عندي وليدي معاه مسعود واسمه سميتو على الكوماندا هذا كنت نشوفه في التيلي وكان عنده الشعم اكسترا جانا ربيعة بوشبوطي كنهضر على الشعم تاجر الشعم القلبي والمخي ما تشوفوش الفيزيكي كتفا كلير فوالا. وانا نحب نقول للبنات استروا انفسكن حتى الرجاله. البارح كنت ماشيه في الجزائر ونشوف لي غارسون بلي شورت لي سيكليست صابطين روحهم ما فهمتش عيب ما فهمتش الرجال بلاو نسانسا ولا بالرجال حنا بدنا راجل باش لاهمو انا راجل مرحوم باش لاهمو هكذا كيما تختار دو تغاسكم سور سو نخليكم انا ناخد ان افيون نروح لجنيف كاش ما نقضي ونعاود نقضي للمعلمة تاعي ربيعة نقول لكم حزب الدين هو الاختلاط الذهني الحقيقي والاختلاط السياسي ماشي هذاك خاطري انا سوق حراسية فيغ دو لاتر انا شوية انا من واسوف انا مصور الغزلان الوغ انا قبايلية انا نويدية فضلوا عليا يزينا متمسخير